لذلك كان ابن القيم يقول لا يجتمع في القلب حب أغنية وحب قرآن. أغنية وقرآن لابد أن أحدهما يخرج الآخر. وترى أن بعض الشباب يستمتع بالأغاني ودائم السمع لها، وإذا سمع القرآن بدون تركيز، سبحان الله، يعني كلام الملك، كلام الرحمن الرحيم. هناك أناس إذا سمعوا القرآن اشمأزت قلوبهم، وهناك أناس لا يهدأ ولا يستقر إلا بسماع القرآن. فشتان بين مشرق ومغرب، فإنهما لا يجتمعان في قلب ولا يرتفعان منه، يعني الاثنين لا يرتفعان. إن استقرت واحدة ارتفعت الثانية، وإن استقر حب الله عز وجل خرجت حب المعاصي والذنوب. لذلك هناك مجاهدة في القلب. وحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنه في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.